ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. العدس معمول عنه 3 دراسات اللي هو بيخفض ضغط الدم زيه زي الكابتوبريل بالظبط. الادويه المشهوره زي الكابوزايد والكابوتين اللي موجوده في الاسواق، شوربه العدس اما انت بتشربه انت بتخفض ضغط الدم كانك خدت الادويه دي. انا لما يبقى عندي شوربه العدس ويبقى عنده مشروب صحي زي الكركديه، انا واعمل نظام غذائي زي النظام اللي هو الكيتو مثلا، او امشي على نظام غذائي منخفض النشويات وقليل الاملاح وغني بالبوتاسيوم، يعني ما تعالجش من الضغط ليه؟ يعني ما نعالج الضغط يا جماعه، ليه تسيب دواء زي يعني مرض زي ده بادويته اصلا مضره، ومرض زي ده ممكن يضعف لك القلب، لان القلب هنا بيضعف للمرضى بتاع لمريض الضغط، بتفسخ القلب بتفسخ القلب، تغذيته بتقل، الصمامات بتاعه القلب بتضرب بسبب الضغط الدم، لانه القلب بيضخ في شرايين مقفوله فبتفسخ الشرايين بتاعه الجسم وبتفسخ كمان الصمامات بتاعه القلب. العدس فيه ميزه مهمه جدا يعني للشرايين، بغض النظر اللي هو بيخفض الكوليسترول. انت عندك الشرايين اعداء كتير، من ضمن اعداء الشرايين طبعا التكلس، الكالسيوم الزياده، الكوليسترول الضار، مواد تانية زي البروتين اسمه بروتين الاميلويد اللي الكركمين بيخلصوا، بالمناسبه الكركمين والجينكو بيخلصوه. بعض الحاجات التانية، بعض المواد التانية اللي بتعمل التهاب في الشرايين زي مادة اسمها الهوموسيستاين، المادة دي بتعمل التهاب في الشرايين. العدس بينزل الهوموسيستاين، دكتور الأوعية الدموية والقلب الشاطر اما انت يبقى عندك مشاكل في الشرايين بتاعة القلب ولا مشاكل في الشرايين بتاعة جسمك ويكتب لك التحليل بتاع الهوموسيستاين تعمله بانتظام، تعرف اللي هو دكتور شاطر. في تحليل اسمه هوموسيستاين يا جماعة بيتعمل في المعامل، اسمه هوموسيستاين، وانت رايح تقيس الكوليسترول دايما اطلب من المعمل قول له اعمل لي تحليل الهوموسيستاين عشان تعرف اذا كان عندك مشكله في الهوموسيستاين ولا لا. وده حله بسيط جدا، ان انت بتاكل العدس بانتظام زي ما احنا بنشرح النهارده، وكمان اللي انت تاخد الحقنه بتاعه البايوفيت، مجموعه فيتامينات بي، واللي العدس قوي وبعض فيتامينات بي موجوده فيه، بيساعدك برضه في علاج المشكله بتاعه ارتفاع الهوموسيستاين. في 31 اكتوبر 2017 في ايران ان البنجر فعال جدا لعلاج ضغط الدم المرتفع. هي قصه ان البنجر يا جماعه من الاغذيه اللي بيزود انتاج غاز في الدم، هو ناقل عصبي اسمه النيترس اوكسيد او بيسموه الان او. الان او ده يا جماعه بيعمل ايه؟ بيوسع الشرايين التاجيه بتاعه القلب، يبقى ده رقم 2 اهو. ليه احنا بناكل بنجر لو عندنا تصلب في الشرايين بتاعه القلب؟ اول حاجه لانه بينظف الشرايين من الهوموسيستاين اللي بيعمل فيها تصلب، رقم 2 لانه بيوسعها عشان بينتج الان او اللي بيوسع الشرايين بتاعه القلب، وكمان بيوسع الشرايين اللي رايحه للقضيب. البنجر ده صديقك العزيز مع مين يلا نعد مع بعض انا وانت. في القدره الجنسيه بيوسع الشرايين اللي رايحه للقضيب، فبالتالي يعالج الكسور الشرايين القضيب اللي بتعمل ضعف جنسي، مع الترمس عشان وجود الارجينين اللي في الترمس، ومع قشر البطيخ عشان وجود السترولين اللي في قشر البطيخ. انا ماشي معاك واحده واحده في اسرار وفوائد، وفي اخر اسرار وفوائد هنلم ان شاء الله باذن الله تعالى الامراض اللي بتعالجها النباتات الطبيه والاغذيه. هنطلع مع بعض الضرر انا وانتم ان شاء الله باذن الله تعالى. فانا لو عندي ضغط دم مرتفع، طبعا ضغط الدم المرتفع بيكون واحد من اسباب مقاومه الانسولين، اللي بيكون عنده مقاومه الانسولين بيكون عنده نقص في هرمون الذكوره، فبيكون عنده ضعف جنسي. عليك وعلى البنجر بانتظام هيغذيك ويظبط لك موضوع الضعف الجنسي. وما تنساش الحلقه بتاعه الجرجير، احنا شرحنا ليه يعالج الضعف الجنسي. في 14 اكتوبر 2018 في باكستان ان الجرجير دواء فعال جدا لارتفاع ضغط الدم. تعرف يعني ايه دواء فعال لضغط الدم؟ يعني بيخلي الاورجنز بتاعتك الاساسيه زي الكلى، زي دماغك، زي قلبك ياكل ويشرب بسهوله. ارتفاع ضغط الدم يا جماعه بيحصل فيه ان الاعضاء الرئيسيه ما بيوصلهاش الدم بسهوله، بيحصل فيه مشكله احتقان في الدم بسبب ارتفاع ضغط الدم، فما بيوصلهاش تغذيه.
فما انت تاكل جرجير بانتظام هتنشط الدورة الدموية بانتظام، فبالتالي الأعضاء الرئيسية بتاعتك تقوم على حيلها. وده واحد من الحاجات الرئيسية أعتقد اللي ليه الجرجير بيعالج الضعف الجنسي. ناس كتيرة جدا من ضمن أسباب الضعف الجنسي، احنا طبعا عندنا أسباب كتيرة للضعف الجنسي زي القصور الشرياني اللي ده اللي ممكن يعمله لك الجرجير ويعالجه لك، زي التسرب الوريدي برضو الجرجير هيساعدك فيه كتير جدا، لأن التسرب الوريدي ده واحد من أسبابه ضعف هرمونات الذكورة، زي المشاكل اللي بتكون موجودة في البروستاتا. كل دي أسباب ممكن تعمل لك ضعف جنسي. الجرجير بيساعدك إن الدورة الدموية تروح للمنطقة بتاعة القضيب والكلى، هرموناتك تتصلح، خصيتك تتصلح، فبالتالي تنتج هرمونات من أول وجديد صح وبكمية مقبولة لجسمك، فبالتالي تعالج لك الضعف وتعالج لك المشاكل. رقم 2 في 2 مايو 2014 في استراليا، الموز اللي موجود في البوتاسيوم اللي موجود في الموز قادر على تخفيض ضغط الدم للمعدل الطبيعي بتاعه في خلال اسبوع. يعني انا لو مريض ضغط خلاص، انا قالوا لي انت مريض ضغط، اول حاجه اعملها اروح اشتري صباطه الموز وامنع النشويات التانية اللي ممكن تعلي لي هرمون الانسولين. اتفقنا ان الموز بيظبط هرمون الانسولين مش بيعليه، ده بيظبطه. لو في زياده في السكر او نقص بسبب الاضطراب بتاع الانسولين هو بيظبطه. فالموز ده صديقك العزيز، السكر ده هو السم، هو والمين، هو والقمح. فانت لو انت عندك ضغط دم اسمع كلام الجماعه بتوع استراليا واقعد على الموز وما تسيبوش، ومنع القمح ومنع السكر، هتلاقي ضغطك ظبط. الدراسه رقم 7 في 9 يناير 2020 في اسبانيا، ان زيت الزيتون برضو الغير مفلتر اللي هو احنا بنقول عليه زيت الزيتون البكر دواء فعال جدا لارتفاع ضغط الدم، طبعا لانه بيقلل الانسولين. اذا اي شيء قلل الانسولين فاحتباس الميه في الجسم يقل، فبالتالي ضغط الدم يقل. هنا تخيل زيت الزيتون ده بيعالج الامراض المزمنه كلها، السكر، الضغط، مشاكل الشرايين، الكبد الدهني، كل الامراض المزمنه. الدراسه رقم 8 في 31 ديسمبر 2015 في اسبانيا، برضو قلنا اسبانيا ملكه الانتاج بتاع زيت الزيتون في العالم، وهي ملكه الابحاث بتاعت زيت الزيتون برضو. ان كركديه مهدئ للاعصاب يا سيدي، كل اسباب ضغط الدم. نبات ده جبار. لو سمحت بقى لو عندك ضغط قوم اشرب كركديه بقى، لو سمحت بقى. وبقول لك ايه بالمناسبه، صحيح في ناس كتير بتقعد تقول لك انا يعني ضغط واطي مش هشرب كركديه، ما بيوطيش ضغط الدم. هو ذكي، ما بيوطيش ضغط الدم، هو بيظبط الاعضاء، ما بيوطيش ضغط الدم زي ما انت متخيل. الناس تقول لك اصل انا مش هشرب كركديه عشان ضغط ما يوطاش، مفيش الكلام ده. فهو الكركديه بيظبط ضغط الدم. فانت عندك واحد من الاسباب اللي بترفع ضغط الدم العصبيه، التوتر العصبي، الناس اللي بتنرفز بقى في الشغل، العيله، الكلام ده كله. لو انت شربت كركديه بانتظام ان شاء الله باذن الله تعالى ربنا يحفظك من ايه، من شر الشياطين، سواء شياطين الانس ولا الجن اللي بيرفعوا ضغط الدم. اتعملت في 31 ديسمبر 2018 في ايران ان السترولين 6 جرام من السترولين في اليوم، يعني اللي هي 200 جرام كام؟ 200 جرام قش بطيخ، بتعالج ضغط الدم المرتفع. يعني انا لو عندي ارتفاع في ضغط الدم، اول دواء هفكر فيه بعد طبعا الكركديه وورق الزيتون وكل الحاجات اللي احنا قلناها في اسرار وفوائد، ولسه هنتكلم عن دور الانظمه الغذائيه زي النظام الغذائي اللي اسمه داش دايت، وزي ما هنشرح عن النظام اللي هو النظام الكيتوني، ازاي اللي احنا نقلل الانسولين اللي بيحبس الميه في الجسم. من ضمن الحاجات الاساسيه اللي انا بستخدمها في علاج ضغط الدم المرتفع هو استخدام قشر البطيخ. جرعته قد ايه؟ زي ما الدراسات بتقول لك لو استخدمت 200 جرام من قشر البطيخ بما هو يكافئ 6 جرام من السترولين، فعال جدا في علاج ضغط الدم المرتفع، وضغطك هينزل لمعدله الطبيعي بدون الحاجه لاي شيء اخر. دي الدراسه الاولى اللي اتعملت في ايران في 31 ديسمبر 2018. الدراسه الثانيه ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد
استخدام النباتات الطبية وأسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. أشوفك على خير.